هذا الإهداء من كلمات الشاعر الفندم أبو عسكر المكذوب، مقدم إلى الشيخ صدام طاهر عباد ووالده وإخوانه لما يقدمه من بذل وخير في قلعة ابن عباد التاريخية المطلة على مخلاف الشعر. أداء حمزة السروري. سلامي يا قلعة مني عزبنا عزبنا، سلامي يا قلعة مني عزبنا، فيها ممالك حمير الأثرية، مخزن علاجات الفؤاد المضنى، مركز أساس العز والكلية. أرفع من الخمس البنان اليمنى، أزكى شعاراتي وعز تحية، تهدى لمن أسس وشيد وابنى، والشيخ صدام توصله مثنية. الجيد ذي نفسه حصينة حصنة، عايش على الفطرة وحسن النية. سلامي يا شادي عليه تغنى، واكتب عليه النسخة الأصلية. لولادي طاهر انقله واتعنى، على خطوط أرقام لاسلكية. يا قوم من قاوم قواهم يفنى، أغماركم في معركة برية. يا شيخ صدام افتهن وتهنى، لك السعادة طاهرة عذرية. يهناك يا نجم القيادة يهنا، حامت عليك أبياتي الشعرية. شعري صراحي وانتقادي بنا، لا مقصدي شهرة ولا شعبية. وانا معي هاجس ولو يتعنى، تركيبته تركيبة الذرية. سميته القناص ذي ما دنا، ما يرمي إلا دايما صدرية. صلوا على روح النبي المضنى، ما يلمع البارق من فجرية. سلامي يا قلعة مني عزبنا، فيها ممالك حمير الأثرية، مخزن علاجات الفؤاد المضنى، مركز أساس العز والكلية. أرفع من الخمس البنان اليمنى، أزكى شعاراتي وعز تحية، تهدى لمن أسس وشيد وابنى، والشيخ صدام توصله مثنية. الجيد ذي نفسه حصينة حصنة، عايش على الفطرة وحسن النية. سلامي يا شادي عليه تغنى، واكتب عليه النسخة الأصلية. لولادي طاهر انقله واتعنى، على خطوط أرقام لاسلكية. يا قوم من قاوم قواهم يفنى، أغماركم في معركة برية. يا شيخ صدام افتهن وتهنى، لك السعادة طاهرة عذرية. يهناك يا نجم القيادة يهنا، حامت عليك أبياتي الشعرية. شعري صراحي وانتقادي بنا، لا مقصدي شهرة ولا شعبية. وانا معي هاجس ولو يتعنى، تركيبته تركيبة الذرية. سميته القناص ذي ما دنا، ما يرمي إلا دايما صدرية. صلوا على روح النبي المضنى، ما يرمي.